ناني. قصة الجناح السحري الذي لم ينل حقه في عالم كرة القدم المليء بالنجوم اللامعين. برز لويس ناني كأحد اللاعبين الأكثر مهارة وإلهاما، رغم أنه غاب عن دائرة الضوء الإعلامي كما يستحق. بدأ ناني مسيرته من أكاديمية سبورتينغ لشبونة البرتغالي، ثم انتقل في عام 2007 إلى مانشستر يونايتد، حيث حقق نجاحات هائلة، إلا أن اسمه ظل يذكر أقل من نجوم كبار أمثال كريستيانو رونالدو. قصته تبين أن الموهبة الصادقة تتطلب إصرارا مضاعفا حتى تشهد إنجازاتها. مسيرته مع منتخب البرتغال منذ ظهوره الأول مع منتخب البرتغال عام 2006، أصبح ناني عنصرا أساسيا في صفوف المنتخب. خاض مع البرتغال 112 مباراة دولية وسجل 24 هدفا، وشارك في بطولات كبرى مثل أوروبا عامين 2008 وعامين 2012 وعامين 2016 وكأس العالم عام 2014. وفي بطولة يورو عام 2016 التاريخية كانت له أدوار حاسمة. افتتح ناني أهداف منتخب البرتغال في دور المجموعات بهدف في التعادل 3-3 ضد المجر، وقدم تمريرة الهدف الوحيد في فوز دور الستة عشر على كرواتيا. في نصف النهائي ضد ويلز سجل الهدف الثاني 2-0 ليضمن التأهل. وفي النهائي نفسه تسلم ناني شارة قيادة المنتخب بعد إصابة كريستيانو رونالدو، وقاد زملائه لتحقيق اللقب القاري الأول في تاريخ البرتغال. إضافة إلى ذلك، أحرز ناني هدفا في الفوز 4-0 على نيوزيلندا بكأس القارات 2017 التي حل فيها المنتخب البرتغالي ثالثا. كل هذه الإنجازات تؤكد دوره المحوري في تاريخ منتخب بلاده. مسيرته مع مانشستر يونايتد: انضم ناني إلى مانشستر يونايتد صيف عام 2007، فبصق سريعا أساسيا في تشكيلة الفريق الأول. خاض مع الشياطين الحمر أكثر من 200 مباراة، سجل خلالها 44 هدفا، وحصد 4 ألقاب في الدوري الإنجليزي الممتاز: 3008، 3009، 3787 سنة 2011، 2013، وكأس أبطال أوروبا عام 2008. كما أضاف إلى خزائنه بطولتي كأس رابطة 2009، 2010، وكأس العالم للأندية 2008. اشتهر ناني بسرعته ومراوغاته ولمساته الفنية المبهرة، ففي موسم 2010-2011 تصدر ترتيب صانعي الأهداف في الدوري الإنجليزي بصناعة 14 هدفا. بل كشف تحليل أوبتا عن أن ناني يتفوق بكل جدارة على أساطير يونايتد الآخرين في معدل التمريرات الحاسمة، إذ كان يقدم هدفا في المتوسط كل 226 دقيقة، متفوقا على بيكهام وجيجز وكانوتي من حيث هذا المعدل. رغم ذلك، ظل الإعلام يركز في تغطياته على نجوم مثل كريستيانو رونالدو أو واين روني، وغالبا ما تم التقليل من إنجازات ناني رغم ضخامتها. محطاته الأخرى وإنجازاته العالمية: بعد مانشستر انتقل ناني إلى فنربخشة التركي 2015، ثم إلى فالنسيا الإسباني 2016، قبل أن يحظى بإعارة ناجحة إلى لاتسيو الإيطالي عام 2018، حيث فاز بلقب كأس إيطاليا 2018. في صيف 2018 عاد ناني إلى سبورتينغ لشبونة النادي الذي نشأ فيه، وساهم في تتويج الفريق بكأس البرتغال وكأس الرابطة البرتغالية في 2019. بعد ذلك خاض ناني تجربة جديدة في القارة الأمريكية مع نادي أورلاندو سيتي في الدوري الأمريكي MLS، حيث كان قائده ل3 مواسم. اختتم ناني مسيرته الاحترافية في يناير 2022 مع نادي فينيسيا الإيطالي، ثم تجول في أندية ميلبورن فيكتوريا الأسترالي وأدنة دميرسبور التركي، قبل أن يعلن اعتزاله كرة القدم في ديسمبر 2024. لماذا تجاهله الإعلام؟ على الرغم من هذه الإنجازات، بقي ناني شخصية مهملة إعلاميا مقارنة بزملائه النجوم. يعزى ذلك جزئيا إلى وجود أسماء عملاقة في الفريق الوطني نفسه، وأحيانا إلى تذبذب مستواه في بعض المباريات وإصابات مؤسفة حرمته من التألق المتواصل. ولكن الأدلة الإحصائية تثبت قيمته. سجل ناني 24 هدفا دوليا، وصنع 43 هدفا في الدوري الإنجليزي مع يونايتد بمعدل مذهل لا ينسي. قدم لقطات ومهارات قلما رأينا مثلها، من تهديفات صاروخية إلى مراوغات بلا هوادة، إلا أن الإعلام فضل تسليط الضوء على عناوين أخرى. يتذكر عشاق كرة القدم الكثير من لحظات ناني الحاسمة التي تجاهلتها العناوين.
كهدفه الرائع في نصف نهائي اليورو 2016، وكأنه يرسل رسالة بأن الأداء العالي قد يأتي من خارج دائرة الضوء. قصة ناني تدعونا جميعا للاستمرار في التفاني والإصرار حتى لو لم تلد عناوين الصحف المجد الشهير فورا. أبرز إنجازاته ومسيرته تظهر هذه المسيرة لوحة ناصعة لعطاء ناني الذي لم يسمح لأية عقبة بوقف طموحه. لقد علمتنا قصة ناني أن الإصرار والعمل الجاد قد يسطع بريقهما في اللحظة المناسبة، حتى لو تأخرت الأضواء الإعلامية في الاعتراف بذلك. قصته الملهمة هي تذكير بأن كل لحظة حاسمة على أرض الملعب تسجل إرثا يبقى في قلوب الجماهير مهما طال صمت الأضواء.